الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فأعرض عمن تولي عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدي ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبيرا الإثم والفواحش إن الأمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطي قليلا وأكدي أعنده علم الغيب فهو يري أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفي ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزيه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى. الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفيه ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزيه الجزاء الأوفي وأن إلى ربك المنتهى Amen.
صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت تولنا فيمن توليت بارك لنا فيما أعطيت لنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إليك ربي فحببنا وفي أنفسنا لك فذللنا وفي أعين الناس فعظمنا وعلى الصراط المستقيم فقبلنا وعلى أعدائك أعداء الدين فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم اهدنا ولا تضلنا وعافنا ولا تبتلنا ونجنا ولا تهلكنا واغفر لنا ولا تؤاخذنا. طول اللهم في طاعتك أعمارنا وسع اللهم من حلالك أرزاقنا وعافنا في أبداننا واحفظنا في أجسادنا وكمل لنا يقيننا واحفظنا في أهلنا وأولادنا وأزواجنا وبلادنا وكمل اللهم يقيننا ومن المتوكلين عليك فاجعلنا وعن هذه الدنيا الفانية فزهدنا وفينا لديك يا رب العالمين فرغبنا وأحسن الخاتمة لنا وارزقنا الشهادة عند انقضاء أجالنا ولا تخيب فيك أولياءنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اشف اللهم مرضانا ومرضى المسلمين وعاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين وارحم اللهم أموات المسلمين. اللهم ارحم إخواننا الميتين واعف عنهم يا رب العالمين ولا تفتنا بعدهم يا ارحم الراحمين. صلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. الله اكبر الله اكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعلم جميعا أن نجاحنا وإخلاصنا في سبيل
لذا نقول بعد ان قررنا ان نراقب الاستقرار